قبل ما نبدأ الفيديو صلي على النبي، ولو ما بتصليش صلي. يلا بينا على الفيديو. بيقوم فاتح باب الفصل وبيدخل بصدر مفتوح، والطلاب اللي هناك طبعا بيكونوا شبه المجرمين وكله بيبصله أول ما بيدخل، لدرجة إن الواد أكيهاكو بيكون يعني مرعوب وهيعملها على نفسه. وبيجي هنا واحد شبه القراصنة بيروح يكلم ساكورا، وساكورا بيكون واقف وجاهز عشان يتخانق معاه، ولكن الواد ده شكله كده بيكون دمه خفيف وبيحب يهزر مع الناس، والواد أكيهاكو بيروح عشان يهدي الأوضاع. وبنعرف هنا إن الواد ده بيكون اسمه هاياتو، واسمه بيكون مكتوب في الكراسة بتاعت الواد أكيهاكو، وده معناه إنه أكيد بيكون قوي جدا. وهاياتو هنا بيبدأ يهزر معاهم ويضحك وبيتأسف لهم وبيقول لهم معلش يا جماعة، اللي على عيني ده بيكون جرح قديم، بس شكله كده الهزار مش بيعجب الواد ساكورا وعاوز يتخانق معاه، وأكيهاكو على طول بيروح عشان يهديه. هاياتو هنا بيبدأ يكلم ساكورا وبيقول له أنا سمعت إنك اتخانقت خناقة كبيرة جدا في الشارع امبارح، وصوت هاياتو بيكون عالي جدا لدرجة إن بقية الطلاب بتسمع خبر الخناقة دي وبيروحوا عشان يكلموا ساكورا بنفسهم. ومن الواضح كده إن الطلاب دي أول ما بتعرف إن ساكورا بيكون بلطجي زيهم بيكونوا فرحانين جدا بيه وبيحاولوا إنهم يتعرفوا عليه. وأكيهاكو بيقول الحمد لله كل حاجة ماشية تمام لحد دلوقتي. ولكن لما بيجي هنا واحد من الطلاب بيسأل ساكورا أنت ليه سافرت عشان تنضم لمدرسة فورين، ساكورا هنا بيرد عليه كالعادة وبيقول له عشان أنا عاوز أكون رقم 1 في المدرسة. ولكن من الواضح كده طبعا إن الكلام ده مش بيجيب سكة مع الطلاب وبيبدأوا يبصوا كده بصات غريبة. وأكيهاكو بيزعق له وبيقول له يا ابني ما تخليك ساكت لو حتى لدقيقتين على بعض. وهنا مرة واحدة بيجي طالب بيقوم ماسك كرسي وبيرميه على ساكورا، والحركة دي بتثير اهتمام كل الطلاب وخاصة ساكورا اللي بيكون متحمس جدا. ولكن أكيهاكو بيكون خايف جدا وبيبدأ يترجى ساكورا وبيقول له أرجوك ما تتخانقش مع الطالب ده، عشان الطالب ده تقريبا بيكون أخطر طالب في المدرسة كلها وبيكون اسمه كيوتارو. ولكن ساكورا بيقول له ما تقلقش يا عمي، أنا بحب الناس الأقوياء وبحب إن أتحداهم. والواد كيوتارو ده من غير أي مقدمات على طول بيقوم بالهجوم على ساكورا وبيحاول يضربه، ومن كتر قوته بيدمر الكرسي اللي على الأرض وكل حاجة حواليه. وساكورا هنا بيكون فرحان جدا وبيقول أيوة بقى هي دي مدرسة فورين الثانوية اللي أنا كنت مستنيها من زمان. بس هاياتو بيقول هنا لساكورا أنا لو مكانك ما تكلمش كتير وركز قدامي، عشان حرفيا كوتارو ما بيستناش وبيدخل بدماغه عشان يضرب ساكورا بأي شكل. ولكن ساكورا بيقدر ياخد باله في آخر لحظة وبيتفادى كل هجماته. بنعرف هنا إن كوتارو لما كان في سن الإعدادية كان برضه بيروح لمدرسة فورين عشان يتعالج مع طلاب الثانوية اللي هناك، وكمان كان بيهزمهم. يعني من الآخر كده الواد كوتارو ده عيل عريك من صغره ومفيش أي حد يقدر يقف في وشه. وبيجي هنا واحد من الطلاب بيكلم هاياتو وبيقول له أنت لازم توقف الخناقة دي دلوقتي يا إما كوتارو حرفيا هيقتل ساكورا. وفعلا بنشوف كوتارو هنا وهو بيهجم على ساكورا بكل قوته، وساكورا لحد دلوقتي بينجح إنه يتفادى كل هجماته. ولكن في لحظة واحدة ساكورا بيتكعبل وبيبدأ يقع، وكوتارو بيستغل الفرصة دي عشان يضربه، ولكن ساكورا على طول بيقوم متشقلب على ورا عشان يتفادى هجمته، وكمان بيقوم مديله بالشلوط في وشه عشان يطيره ويبعد عنه. وطبعا حركة زي دي بتخلي بقية الطلاب كلهم منذهلين من ساكورا، وكوتارو بيكون متعصب جدا بسبب اللي حصل له دلوقتي. وساكورا هنا بيستهزأ بيه وبيقول له يا حبيبي أنا مش جاي المدرسة هنا عشان أخسر في أول يوم ليا. طبعا الحماس ما بين ساكورا وكوتارو بيبدأ يشتد أكتر وأكتر، والاتنين هنا مرة واحدة بيبدأوا بالهجوم على بعض بكل قوتهم. ولكن مرة واحدة بيجي شخص يتكلم في الميكروفون بصوت عالي جدا بيقاطع القتال اللي ما بينهم وبيبدأ يهنئ الطلاب على دخولهم المدرسة. طبعا الصوت ده بيكون مزعج جدا لساكورا بس مش بيفرق معاه، وبيقول لكوتارو يلا بينا نكمل القتال بتاعنا. ولكن بيتفاجأ من كوتارو اللي مش بيرضى يكمل القتال، وكل الطلاب تقريبا بتكون
واقفة قدام الميكروفون مستنية الكلام اللي هيتقال، وبنعرف هنا إن الراجل اللي بيكلمهم بيكون اسمه هاجمي، وهو بيكون أحد أعضاء مجلس الطلبة. وساكورا على طول أول ما بيعرف المعلومتين دول بيكون متحمس جدا، وبيقول إن الواد هاجمي ده أكيد بيكون في قمة مدرسة فوري. وبيبدأ هاجمي يكلم الطلاب بكلام سخيف جدا، زي انتوا دلوقتي يا شباب بتكونوا في مدرسة فورن وسن المراهقة، وده أحسن وقت لتكوين أصدقاء وذكريات جميلة جدا. ومن الواضح كده إن مفيش أي حد من الطلاب مهتم بالكلام ده، لدرجة إن كوتارو بيبدأ يتعصب وبيطلع غضبه على الواد أكيهاكو الغلبان. ولكن من الواضح كده إن هاجمي ده بيكون قوي جدا ومهم، لدرجة إن كوتارو بيكون واقف ومش بيقدر يقاطع كلامه، رغم إن ساكورا بيكون واقف جنبه وعمال يستفزه عشان يكملوا الخناقة بتاعتهم. ولكن آخر حاجة بيقولها هاجمي للطلاب قبل ما يخلص الخطبة بتاعته هي إنهم لازم يحموا المدينة، وهي دي أهم قاعدة في مدرسة فورن الثانوية. والكلام ده بيحمس الطلاب جدا، وساكورا بيكون مستغرب من تغير الأجواء المفاجئ، وبيبدأ يتساءل وبيقول هو الواد هاجمي ده بيكون قوي قد إيه لدرجة إنه يخلي كل الطلاب اللي في المدرسة تحترمه. وبيدخل هنا هاياتو بيكلم كوتارو وساكورا وبيقول لهم يلا بينا بقى يا جماعة نتصالح عشان نبطل الخناقة اللي ملهاش لازمة دي. وساكورا هنا بيكون متضايق وبيقول له إن كوتارو هو اللي بدأ الخناقة مش أنا. ولكن الطلاب هنا كلها بتتفاجأ من كوتارو اللي بيمد إيديه لساكورا عشان يسلم عليه ويتصالح معاه. وساكورا بيكون مستغرب جدا ومش متعود على اللي بيحصل، عشان دي بتكون أول مرة في حياته يسلم على واحد بعد ما بيتخانق معاه. وفعلا الاتنين هنا بيتصالحوا وبيسلموا على بعض، ولكن كل واحد بيحب يزود على التاني وبيضغط على ايده اكتر واكتر لحد ما الاتنين ايديهم بتوجعهم. ولكن مرة واحدة بتدخل بقية الطلاب بتنط على ساكورا وتحضنه، وساكورا بيكون مستغرب جدا ومش فاهم اللي بيحصل، عشان في الحقيقة الطلاب دي بتكون منذهلة جدا من ساكورا والحركات الجامدة اللي عملها في الخناقة بتاعته. ودي أول مرة في حياته ساكورا يحس إنه بيكون في المكان المناسب ليه فعلا. مفيش أي حد بيتنمر عليه بسبب شكله أو حتى يخاف منه لما بيتخانق مع حد. وكل ده بيخلي ساكورا محرج جدا وبيبدأ يضرب بقية صحابه، لحد ما بيجي هنا واحد من الطلاب بيفتح باب الفصل وبيقول لهم يا جماعة يلا نخرج من هنا فورا من غير أي اعتراض. وفعلا الطلاب بتسمع الكلام وبتخرج للحوش عشان تقابل طلاب سنة تالتة ثانوي بقيادة الطالب توما، اللي بيكون متضايق إنهم اتأخروا عليهم 7 دقايق و48 ثانية. ساكورا هنا بياخد باله من توما وبيفتكر إنه بيكون نفس الشخص اللي ساعده في الخناقة لما كانوا بيحاولوا ينقذوا البنت كوتوها. توما هنا أول ما بيسمع ساكورا بيتكلم على طول اللي يا ابني انا قلت لك اكتر من مره ما تجيبش سيره البت كوتوها في المدرسه هنا، عشان من الواضح كده ان الطلاب دول لو عرفوا ان كوتوها تعرضت للخطر امبارح هتحصل مصيبة كبيرة جدا في المدينة. وبناخد بالنا كمان ان توما بيكون عنده مشاكل في بطنه وعلى طول بيقوم مطلع الدواء عشان ياخده. وتوما هنا بيبدأ يكلم ساكورا وبيقول له انا معرفش انت ليه جيت للمدرسة دي، بس انا عاوز احذرك ان المكان ده بيكون اكبر منك يا ساكورا. وبيرجعوا تاني الاتنين دول لبقية الطلاب عشان ساكورا ياخد باله من الواد اكيهاكو وهو بيكتب كل معلومات بيعرفها عن توما، حتى نوع الدواء اللي هو بياخده. وعاوزك بقى يا عزيزي المشاهد تركز معايا هنا، عشان احنا بنعرف ان الواد توما ده بيكون واحد من ال4 قياديين في المدرسة، وكل قائد بيكون مسؤول عن 3 فصول في المدرسة، هو بيكون القائد بتاعهم والمسؤول عنهم. وأكبر واحد في الليلة دي كلها وقائد المدرسة كلها بيكون رئيس مجلس الطلبة هاجمي اللي احنا سمعناه في الميكروفون. وبيبدأ هنا توما يقسم الفصل لمجموعات من 4 و5، وكل مجموعة بيكون معاهم واحد في سنة تالتة أو في سنة تانية على الأقل. وبعد ما بيقسمهم لمجموعات بيقول لكل مجموعة إنها تبدأ تتحرك في المدينة في مكان معين عشان يحموها. وفعلا ساكورا بيخرج للمدينة مع المجموعة بتاعته اللي بيكون فيها كوتارو وهاياتو والواد أكيهاكو الكحيان مع قيادة توما. ومن الواضح كده إن ساكورا مش طايق كوتارو خالص وعمال يتخانق معاه طول ما هم ماشيين، بس توما بيكون
القائد الممتاز للعيلين دول وبيقدر يوقفهم من الخناقة على طول. وفعلا ساكورا والمجموعة بتاعته بيبدأوا يتمشوا في المدينة، وساكورا بيكون متضايق جدا وبيقول احنا بقالنا فترة بنتمشى من غير ما أي حاجة تحصل، ما نروح على طول ونمسك المجرمين بدل ما احنا بنتمشى على الفاضي. فبيرد عليه توما وبيقول له يا متخلف، في فرق ما بين الحماية والصيد. اللي انت بتفكر فيه ده انت كده عاوز تصطادهم مش تحميهم، واحنا مهمتنا هي حماية المدينة. وعادة لما المجرمين بيشوفوا طلاب مدرسة فورين على طول بيتجنبوهم عشان ما يعملوش مشاكل معاهم، وعمرها ما هتكون فكرة كويسة يا ساكورا انك انت اللي تبدأ الخناقة الاول. ولكن ساكورا بيكون معترض جدا على الفكرة دي وبيقول انت شكلك كده قائد ممل ومش هتنفع معانا. ولكن وهم ماشيين توما بياخد باله من راجل عجوز بيبيض المحل لوحده، وعلى طول توما كراجل شهم كده بيخاف عليه وبيجيب المجموعة بتاعته اللي فيها ساكورا هم اللي يبيضوا له المحل مكانه وكمان ببلاش. وساكورا هنا بيكون متضايق جدا وبيقول انا ما جيتش المدرسة دي هنا عشان ابيض المحلات يا جماعة، هو ايه اللي بيحصل؟ وفعلا بعد ما بيخلصوا صاحب المحل بيقوم مديهم شوية حلويات كمكافأة ليهم. وطبعا وهم ماشيين توما بياخد باله ان ساكورا مش بيكون مستمتع خالص من غير ما يتخانق، ولكن بيقول له يا ابني انك تتكلم مع الناس وانك تساعدهم وهم بيكونوا محتاجينك وحاجات تانية كتير زي دي بتكون ممتعة برضه. وفعلا أبطالنا بيكملوا مشي في المدينة لحد ما بيوصلوا كده لمكان ساكورا مش بيكون مستريح فيه، وبيشوف قدامه رسمة غريبة جدا بتكون على شكل كلب موجودة على كوبري، وبيقول هو مين العبيط اللي رسم الرسمة دي هنا؟ ولكن الواد أكيهاكو الكحيان بيقول له وطي صوتك لحد يسمعنا، الشعار اللي انت شايفه ده بيكون شعار لمجموعة القوة، والمجموعة دي مش بيتطبق عليها اي قوانين تبعنا وبيكونوا اقوياء جدا على فكرة، واحنا المفروض نبعد عن هنا وما ندخلش الحتة بتاعتهم عشان ما نعملش مشاكل يابا. ولكن كلام زي ده بدل ما بيخوف ساكورا طبعا بيحمسه اكتر، ومرة واحدة بياخدوا بالهم من واحد بيحاول يهرب من مجموعة القوة وهي بتحاول تضربه وبتقول له انت بتعمل ايه في المنطقة بتاعتنا؟ والواد اللي بيحاول يهرب ده بيكون في مدرسة فورين معانا، وتوما بيكون واقف في مكانه خايف يساعد الطالب ده عشان هو لو تدخل ممكن يسبب مشاكل مع مجموعة القوة. فهنا على طول الشهامة بتزق الواد كوتارو وساكورا عشان يحموا الطالب الكحيان اللي معاهم ده، وكمان يضربوا الواد المتنمر من مجموعة القوة. وطبعا حركة زي دي هتتسبب لهم في مشاكل كبيرة جدا، ولكن ساكورا وتوما بيقولوا له هم اللي بدأوا الأول. طبعا توما هنا بيبدأ يزعق لهم وبيقول لهم ايه اللي انتوا عملتوه ده، ولكن مرة واحدة بيبدأ يظهر قدامهم أعضاء مجموعة القوة وهم بيكون شكلهم الصراحة مجرمين على الآخر. والمصيبة الأكبر كمان إن نائب القائد بيظهر معاهم اللي بيكون شكله قوي جدا لدرجة ان المجموعة بتاعته خايفة منه، والواد توما حرفيا بيكون في قمة الرعب لما بيشوفه مش عارف هيعمل ايه دلوقتي. ونائب القائد ده بيكون اسمه جو. بيجي هنا جو بياخد باله ان ساكورا وكوتارو ضربوا واحد من المجموعة بتاعته، وبيتدخل هنا على طول توما عشان يحميهم وبيقول له ان الرجاله بتوعك هم اللي بدأوا الاول. وجو لما بيسمع الكلام ده شكله كده بيبدأ يتجنن وناوي يدخل في خناقه معاهم، وساكورا العبيط بيكون متحمس جدا للخناقه دي. بيجي هنا الواد اللي اتضرب بيزعق لساكورا واصحابه وبيقول لهم ان الارض اللي انتوا دخلتوها دي بتكون ارض مجموعه القوه ومفيش اي حد مسموح له انه يتمشى فيها غير باذننا، وانتوا دلوقتي هتتعلموا الادب. ولكنهم كلهم بيتفاجئوا من جو اللي بيبدأ يضربه وبيقول له انت ما عندكش الحق انك تتكلم بعد ما خسرت. وجو بيفضل يضربه جامد جدا لدرجة ان توما هو اللي بيقول له ارحمه، انت ازاي تعمل حاجة زي دي في واحد من المجموعة بتاعتك؟ ولكن جو بيرد عليه وبيقول له لو حد ضعيف في المجموعة بتاعتي فانا مش محتاجه، وعلى طول بياخد منه الجاكيت بتاعه وبيطرده من مجموعة القوة. ولكن ساكورا هنا على طول بيقوم فاتح بقه
وبيقول إن من الواضح كده إن مجموعة القوة بتكون مجموعة مثيرة للشفقة ومش مثيرة للاهتمام زي ما أنا كنت متوقع. وكلام زي ده بيضايق جو جدا وبيروح يقرب منه عشان يكلمه، وشكله كده ناوي يبدأ خناقة مع الراجل ده اللي بيقول لساكورا سيبك انت بس من مجموعة القوة دلوقتي، انت شعرك ده بيكون مستفز جدا ومضايقني على فكرة. وبيقول له خلاص انا قررت المكان اللي همسح بيه بكرامتك الارض يا ساكورا. وعلى طول جو بيقوم واخد المجموعة بتاعته وبيمشي وبيقول لساكورا انا فاكر وشك كويس جدا وهاجي وهقابلك تاني بعدين. طبعا بعد ما بيمشي واكيهاكو الكحيان خلاص بيكون عملها على نفسه وبيروح يزعق لساكورا وبيقول له ايه اللي انت كنت بتقوله ده، انت ناوي توقعنا في مشكله ولا ايه؟ ده حتى القائد توما بطنه بتوجعه وعلى طول بيطلع الدواء عشان ياخده وبيتاسف لهم توما وبيقول لهم ان دي بتكون غلطتي انا المفروض كنت اتدخل واحميكم من مجموعه القوه. وبيقوم توما هنا واخد ساكورا وبقيه المجموعه وكمان العيل اللي كان بيهرب من مجموعة القوة وبيروحوا يقابلوا هاجمي عشان هو ده الشخص الوحيد اللي ممكن يساعدهم في المشكلة اللي هم فيها دلوقتي. ولكن المشكلة هنا انهم لما بيروحوا يقابلوه بيكتشفوا ان هاجمي بيكون عايش على سطوح المدرسة وعمال يزرع في شجر. وساكورا هنا بيكون مستغرب ومش مصدق ان الواد العبيط ده بيكون اقوى واحد في المدرسة. وبكده بنكون وصلنا لاخر حلقتنا النهاردة، ولكن حكاية ساكورا لسه ما انتهتش. طبعا ما تنسوش توصلوا الفيديو ده ل10,000 لايك وتشتركوا في القناة عشان ده بيساعدنا اننا ننزل الحكاية بسرعة. ولو وصلتم لحد هنا يا ابطال في الفيديو فانا بحبكم جدا، واكتبوا لي تحت في التعليقات انا اوتاكو عشان اعرف. Don't you think we're done? Don't you think we're done?